خلايق نياما بيحت من كثر البكاء كل ما كنون قمت اتوجد له وانثر على ما من موق عيني دمعها كان مخزون ولي ونتن من سمعها ما ينام كني صويب بين الاضلاع مطعون في ساعة قل الرجا والمحامة في وقتها كل المخاليق يقفون علام الحصان. والله يا عمه ما ادري. شلون ما تدري؟ كلا كل الشعير والقمح. ما شرب الماء؟ لله ما شرب. كلا القمح والشعير وما شرب الماء. وكاد صابته الحمر. دهمان حطه بمكان ما تشوفه الشمس. ومن هان الباتشر ما تعطيه غير الماء. زين يا عمه. تعالي. يشفى يما يشفى بعون الله يما يشفى. علامك ملتهف يا ولد. عمه ادخلش يا عمه. فهدة علامها فهدة مية خواص جض والمنافسة تلعي وتاعت بعدتها وكود ودها تلت. لا والله يا عمه لا والله يا عمه نمو مهي الولادة اللي احنا نعرفها يا عمه. زين اسبقني وانا وراك يا عمتي. لا تطولي. ها لا تخاف. هلا بصفا. العمة فلحة ودها ما عنده شعراء مسكر. عسى ما شر. والله يا ام عقاب فهيدا مهي خلاص. زين زين الحين اجيب السكر والشعجبان والحقك. يطول عمرك. السلام عليك يما. ودها ثلاث؟ ما حقيت أخاف يكون الوروار. حوذة؟ لا ولا أصفر. حوذة أقول علام العرب يتراكضون يطلبون السكر. يما خذي هذا الشعجبان وهذا السكر. غلي الماء ذوب بالسكر فيه أصلا يشفيها. وين يما عقاب؟ ودي اروح اشوف كان حد من العرب يحتاج السكر. هاي الحين الكل يحتاج. خذي السكر اغلي ما وذوبي بيه. هات يا معقاب انا اغليه. صارت حكيمه بعد. علامة يا عمه والدهنت كله من الله.
كله من الله يا بنيتي. يجوز تلبين، يجوز. ماني حاسه بوجع. كله من الله يا حبيبتي. اشربي اشربي اشربي. الهواء الأصفر يا ربي، وش هذا البلية؟ يا الله يا رب تشفيها. العجة ما بعيد يا ولدي، ما بعيد. العرب صابتهم بلية وابوي ما عاود. ابن الله يعاود، وعقاب ما يخلف بوعده، وكاد في سبب آخر. لا تخافي يا أمي، عاود بإذن الله. ما أنا خايفة يا حبيبي. عيدك مبارك يا ابو حيدر. انت بخير وصحة وسلامة. مع السلامة. مع السلامة. اليوم صلينا العيد بالمسجد الأقصى، وبكرة إن شاء الله بنصلي بالخليل. يا حلاها الصلاة الأقصى يا موسى، يا حلاها. مير، أحس إنه صدري مكبوت. نمير، يخاف. إيه، يخاف من شيء وما يدري وش هو. يتوكل على الله والنعم بالله. تفضل. هقيت انها تشوف يوم ثاني. يا رب عفوك يا الله، يا رب عفوك.
يا رب يا رب يوش الصوت يا رب يا رب عفوك يا رب يا رب دخيلك اول على شيخ اول على شيخ اول على تصبر الله يعوض عليك يا حسنتي علي يا شيخ والله يرحمك يا فايدة يوم البخات يقفي كل المخاليق ما ترده أكون أنا مشرق على قعفور وحظي بقوطر على بدة الله يرحمك يا فايدة يا حسرة قلبي عليك يا ولدي يا الله يعني خلاص ما بدك تبقى كم من يوم توخرت على وضحة لزوم عاود للديرة مثل ما بدك بس ما طول الغيب المرة هاي وعن الله ما توخر عليك مير ودي اروح الخليل اتفضل يا اخوي ويش هذا شوية أغراض أغراض حريم هذول لم عقاب مكثور الخير يا موسى ما تقصر أبد وانت ما بتقصر يا أخو سلم عليك مع السلامة مع السلامة يا أخوي أبو عقاب الله يسلمك الله يرحمك أمه يرحم أمواتنا جميعا الله يا الهوى الأصفر مالك دوا ما خليت قشيت قش كبار وصغار وش ودك منا بعد وش ودك يا الله الصبر يا الله الصبر الحمد لله على كل شيء
يا الله يا رب البيت يا معبود، سألتك وغيرك ماني بسائل. يا رب صدري ضايج وقلبي يرتجف، ودي أصل الديرة بساعة لكن ما أدري وش اللي صير. أدري إنك تحس باللي أنا أحس به، لكن ليه ما تريد تمشي؟ وش بلاك؟ أجل خاطرك تريحت وريحتك معي، ودي أقضي الليل هان وقلبي يحترق مثل النار. يا رب سترك، يا رب عفوك، يا رب. نمر، لا ترجع الحين، لا ترجع، ما أريدك تشوفني هيج. ما ينسون شيء، الحريم تفهم وش ودها الحريم. كل هذا لعيونك يا عين أبوي. ترجمة
عنيت ولوح مطر دمعي سكبي سكبي عالصاحب اللي راح يبه وعندي عندي لا ضامني حر ولا ديني انت لا فادني كود من جنة الوهاب ما يستفيد. علامتش بنيتي علامتش يمه. أنا بخير. ما أنت بخير؟ ليه ما أرسلتي لي؟ ليه ما بعدتي وراي؟ ما أريد الماء. جيب الماء. ما عقاب ما لف. يلفي يلفي يا حبيبتي يلفي. هات شاي اشربي اشربي يمه اشربي. خذ سارة اي هات البنت هات يا عم هات. واضحة البنت سارة يا حبيبتي لا يهمك يا حبيبتي
تاكل وحكي حبيبي. قولوا له يسامحني، أنا أخطيت بحقه يوم يسامحني، شحت بوجهي عنه يوم يسامحني. قولوا له إن شفتوه الصبح أضحت بالله صباح الخير، إن شفتوه تعبان قولوا له عوافي، وقام لفا في حياتك ما ودي يشوفني ولا يجي يما. وضحى غدت بغيبتك يا ابن عدوان وضحى. يا الله وضحى وضحى رحمت الله عليها على أموات المسلمين جميع. ضافي عونك يا طويل العمر، رحلة السلط وهات كلفة الميت والعجل. لدفنها وابو عقاب مو هو موجود يا شيخ؟ كرام الميت دفنه يا صفا، كرام الميت دفنه يا طويل العمر. عقاب نايم على ذراعها، ما يرضى يقوم، يبكي وحاله قطع القلب. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. ننتظر لغياب الشمس، عسى عقاب يعاود. والملفة يا شيخ؟ ما باليد حيلة، لزوم ندفنها. أما عقاب ذكرها دوم طيب، ألين ما بمثلها بين الحرين. رحمت الله عليها، رحمت الله عليها. يا فخر ليالي قيا ما تعللوا فيك عاشيا، ما توقصت منك حرمة، مرحومة يا معك مرحوم. علامة دموعي تهطل على وجهي بلا سبب، أعوذ بالله من الشيطان. الحصان ما وده يمشي ودموعي تهطل على وجهي طايل. يا رب عفوك، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت جعلت الحزن سهلا. أرجعك يا الغالي، أرجاك تمشي. يكفي يا عقاب، يكفي يكفي يا وليدي. رجال الشدايد رحمت الله عليها، رحمت الله عليها. اخ يا بنتي، رحمك الله عليها.
واضحة غدت يا النمر، واضحة غدت يا ولدي أخي، واضحة أخي بنيتي. أمي حبيبتي يا أمي يا حبيبتي. يما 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 ابكي يا ولدي، ابكي حبيبي، ابكي على أمك يا حبيبي، ابكي يا أمي، ابكي يا حبيبي يا أمي يا حبيبتي يا ما يا ما يا ما يلا يا رجال كرام الميت دفنه يا الله. اجبر عليك يا نمر. واضحة اعطتك الله يصبرك. واضحة سر يا قلم في كاغد الليل واسرع واكتب على ما اريد نفهم واسمع، اكتب
فتح اكتب تساليم او تحايا وشتك شكوى لليث لنخيته يفزع نب السلام سلام هاي من مغرم عايف زمانا بالحبيب مولع قاصدك يا رب تجعل أنازل صاحبي جنتك جنة الفردوس لين تجمع على هيل. كلنا قلوبنا تقطعت على العقاب يا حسرتي عليه وسارة بعدها صغيرة ما هي دارية بحالها الرجال صاب خبال خبلته وهي عايشة خبلته وهي ميتة ما يصير يظل قاعد عند القبر صفا يعونك يا شيخ أبو عقاب يسمع منك يا طويل العمر ما يريد يسمع ما يريد يسمع يظل قاعد عند القبر يا خوف قلبي يغدي عند القبر بعد أروح له يا شيخ أروح له وحكي معه لكن اللي ما رد علي إن ما رد قول له كلنا نجي ونقعد عنده وما نعاود للبيوت غير معه على أمرك يا شيخ كلنا عبيده وكل شيء بيده أنا العجوز ما موت وفهدة ووضحة يموتن لا تعترضي على حكم الله يا عمه وليه انت تعترض استغفر الله استغفر كأنك ما انت معترض ليه قاعد على القبر ما حدا بالعرب ساوى سواتك يا ولدي ما حد يدري وش بالقلب أدري يا ولدي أدري الله يعوض عليك واضحة التعوض يمه اللي خلقها خلق غيرها
لا تعترض على حكم الله يا ولدي. النمر ما ينام بين القبور، الله يهداك، الله يرضى عليك يا ولدي. قم، الرجال جايين يعزوك. النمر ما ياخذ عزا حرمته ببيته، ما هو عاقل اللي يساوي أسوأ. يا شيخ يا الربع، الله والبيت اللي بناه الله، لن ظل نمر على حاله جريب غير ندفنه جنب وضحى. أفا يلا يا رجال امشوا معي. جهزت الزاد يا شين؟ البيت منقش ما في شيء تمد اليد عليه. يدبرها الله. وإذا الله بلانا بضيف يجهد بلانا وننفضح بين العربان وانت قاعد لا شغلة ولا عملة غير القصيد، وإيش أساوي؟ انصالك شيخ من المعروفين ينطيك. الشعار والضيفان ومكرم الجار والشعار.